أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم، أنت ربي وعلمك حسبي، ونعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي، تنصر من تشاء أنت العزيز الرحيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات، من الظنون والشكوك والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب. فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا، وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى عليه السلام، وسخرت النار لإبراهيم عليه السلام، وسخرت الجبال والحديد لداود عليه السلام، وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان عليه السلام. وسخر لنا كل بحر ولك في الأرض والسماء والملك والملكوت، وبحر الدنيا وبحر الآخرة. وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء. كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد. انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. وهب لنا من لدنك ريحا طيبة كما هي في علمك، وانشرها علينا من خزائن رحمتك، واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. وكن لنا صاحبنا في سفرنا وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا وانصرهم على مكانتهم، فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. شاهت الوجوه، شاهت الوجوه، شاهت الوجوه، وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما. طاسين طاسين ميم حاميم عين سين قاف. وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما. طاسين طاسين ميم حاميم عين سين قاف. وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما. طاسين طاسين ميم حاميم عين سين قاف.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حميم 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 ثم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا يا عين صاد كفايتنا حميم عين سين طاء نهايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش مسبوق علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا الله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين दुआ हिज़्बुल बहर शरीफ इसको रोज़ाना एक बार पढ़ने का मामूल है। शेख इमाम अबुल हसन शाज़िली रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने फरमाया, अगर अहले बगदाद मेरा हिज़्ब मजबूती से पकड़ ले तो गरीब उनको हरगिज़ हलाक न करता वगैरह। दुआ हिज़्बुल बहर शरीफ की इजाज़त याफ्ता बुजुर्गों, नौजवानों, आमिलों से मेरी मुख़लिसाना खुर्दद अपील है कि NRC, CAA, NPR और कोरोना वबा वायरस, ये वबाएँ जितने वबाई अमराज हैं, बीमारियां हैं और जो कुछ मुश्किलात हैं उनके दफ़ा होने के लिए इसको दुआ हिज़्बुल बहर का एहतमाम करें और दुआ ये करें कि अल्लाह ताला इन बलाओं को दिल दफ़ा फरमाए और मुसलमानों की, तमाम इंसानियत की हिफाजत फरमाए और मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो साजिशें की जा रही हैं अल्लाह उनको उन्हीं पर पलट दे।
مسلمانوں کے لیے جو گڑھے کھودے جا رہے ہیں ان گڑھوں میں انہیں کو دفن کر دے، ان کے فریب کو، ان کے مکر کو ان پر الٹ دے، اور جو ساحروں جادوگروں کی دنیا بنیاد پہ جو حکومتیں چل رہی ہیں، جادوگر ہیں، ان جادوگروں کے جادو کو انہیں پر پلٹ دے۔ ہم پر کرم فرما اور تمام مسلمانوں پر رحم فرما۔ مسجدیں جو اس وقت وبا کی وجہ سے اس وقت اذانیں ہو رہی ہیں، ایک دو آدمی نماز پڑھ رہے ہیں، پھر سے اللہ تعالی حرم شریف کا طواف اور پھر سے جاری فرمائے۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم 24 گھنٹے جس طرح کھلی تھی ویسا ہی کھول دے۔ تمام عالم پر رحم فرما، آمین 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 بجاہ سید مسلم علیہ الحمد للہ رب العالمین۔